اهلا بيكم في حلقه جديده من قناتنا وحب عصافير الزينه. ازي حضراتكم؟ يا رب تكونوا بخير. في الفيديو ده حبينا نعمله لحضراتكم عشان نوضح لكم على السحب اللي احنا هنعمله، السحب العشوائي، عشان في ناس كتيره سالت في الموضوع دوت. احنا هنبتدي نعمل سحب عشوائي على ازواج كوكتيل واسترالي وروز وفيشر الفتره اللي جايه دي كلها، ابتداء من شهر 12 تحديدا، عشان الكل يبقى عارف، بحيث ان احنا نعمل سحب على اكتر عدد من المشتركين عشان يبقى فرصة الفوز لأي حد متوفرة ومفيش أي مشاكل منها. السحب بيتم إن إحنا بنكتب أسماء كل المشتركين في ورق صغير، وبنجيب أي حاجة كبيرة بنحطها فيها وبنعمل السحب، وبنطلع الورق عشوائي على حسب كل جوز هيبقى معانا في الفترة دي. يعني مثلا لو معانا 4 أزواج هيطلع 4 ورقات ل4 مشتركين في القناة. بنبه للمشتركين القناة فقط. يعني ممكن في ناس بتعمل زيارات للقناة، لكن احنا ممكن نعمل للمشتركين فقط في الموضوع دوت. وانا اسماء كل المشتركين بتظهر عندي في الايميل، فبكتبها من خلال الموضوع دوت. ده مبدئيا. تاني حاجة، في نقطة، لو حد حابب ان هو يزود الفرصة بتاعته في الفوز، ده ممكن يعمل ايه؟ ممكن هو لو عايز ان ورقة زيادة تتحط باسمه في السحب، لو اي حد دخل 10 مشتركين ليه ورقة زيادة في السحب. وطبعا ممكن أكتر من كده، يعني لو 10 مشتركين 20 مشترك كده ليك ورقتين في السحب. بس اللي بيحصل إن أنت بتعمل إيه؟ يعني مثلا في نفس اليوم اللي المشتركين دول يدخلوا فيه القناة، تعمل إيه؟ تبعت لي أسماء الإيميلات اللي هم دخلوا بيها على الانستجرام، وطبعا هسيب لكم اللينك تحت في الديسكربشن. لو حد دخل ناس يبعت لي الإيميلات عشان أنا أشوفها على طول، المشتركين بيجوا لي على طول، فانا اشوفهم اعرف ان حضرتك انت اللي دخلت الناس ديت القناه، فاعمل حسابك في ورقه سحب زياده في السحب اللي احنا هنعمله. ده الفكره بتاعت السحب. هنبتدي مستمره من شهر 12 لغايه يعني ممكن شهر 1 او شهر 2 في اخره، على حسب طبعا ما يتوفر ان احنا نعمل فيديوهات، يتوفر وقت ان احنا نعمل فيديوهات بكميات من العصافير. وطبعا كل فيديو هنوفر من 3 ل5 ازواج هنعمل فيهم السحب، بحيث ان الكل يبقى كسبان معانا. وطبعا لو ما كسبتش السحب الاولاني هتكسب في الثاني وهتكسب في الثالث، بس طبعا كله بدعمكم لينا في القناه وتشجيعكم لينا. واحنا طبعا بنطلع الحاجات ديت. يعني ده مثلا ده جوز شغال، جوز لاتيني شغال، اشتغل 20 قبل كده، يعني لسه بخير، هنطلعه. وبيطلع على فكره بال4 وال5 زغاليل، جوز كويس جدا. ده هنطلعه في اول حاجه في السحب مع طبعا باقي الازواج اللي هنشوفها. وده فرد نص، فرد كويس جدا، هنطلعه برضو في باقي الفيديوهات اللي جايه. واستنونا، السحوبات كلها جايه. يلا نشوفكم في حلقه جديده من قناه محب عصافير الزينه. شكرا ليكم وشكرا للمتابعه.